السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل اللهم وسلم عليه كلما غفل عن ذكره الغافلون. خابتي اخواتاتي، اليوم ما نطولش عليكم، جيتكم بوصفة لعلاج السعال والكحة ونزلات البرد اللي راهي في هذا الوقت منتشرة بشكل كبير عند الصغار والكبار. أنا راح نعطيكم علاج والله فعال فعال فعال. اتبعوني برك وقتها تاخذوه، مكون واحد سحري مجربته ليا والأولادي، حتى اللي ولادي اللي صغار ما نخافش عليهم منه لأنه آمن لولاد الصغار، والحمد لله رب العالمين يشفاو بلا ما ندير لهم لي زونتيبيوتيك اللي قادرة تسبب لهم مشاكل في الكلى ولا في الجهاز التنفسي كما نقولوا ولا الجهاز المعوي. خاوتي اخواتاتي، بلا ما نطول عليكم، العلاج تاعي هي مغرف زنجبيل. نعم خاوتي، مغرف زنجبيل صغيرة. المشكل ماهوش في الزنجبيل، المشكل وقتها تاخذوها. ممكن اي واحد فيكم جرب الزنجبيل من قبل وجاء وارتاح، بصح مش بالطريقة المعجزة اللي انا ناخذو بها. على حساب واش قريت انا واش كنت نقرا، ان احنا عندنا جهاز ودي وجهاز نظير الودي. الجهاز الودي يكون معنا الصباح ما كاين والو، تلقى روحك مليح، تلقى روحك لاباس. والجهاز النظير الودي يكون يبدا من الساعه 7 ليلا حتى 7 تاع غدوة الصباح. في هذا النظير الودي تصرى الكحة، الحرارة. ما تلاحظوش خوتي اخواتاتي باللي يزيد عليكم الحال غير في الليل، كحة ولا مرض ولا تعب ولا كامل في الليل. تلقى الواحد طفلها ولا بس عليه، هي توصل 7 تاع العشية وروح تبدا الحمى، تبدا السعلة، هذا الجهاز تاعنا اسمه النظير الودي. احنا باش نكونوا لاباس ومرتاحين ونرتاحوا لازم خصنا النظير الودي يكون يخدم مليح، لازمنا نساعدوه. باه نساعدوه بالزنجبيل على الساعة 7 تاع العشية، 7 ليلا 7 تاع العشية. اكدولي عليها، لازم 7 تاع العشية خوتي خواتاتي، لأن هذا الوقت راهو وقت معجزة في هذا الشيء. الوصفة راح تفوت عليكم باش ما تنسوهاش، تفوت عليكم. هاد الوصفة واش تشفي السعال الحاد، السعال الحاد والسعال الجاف لمدة 3 أيام، لمدة 3 أيام. ويتعالج نزلات البرد الشديد على قريب. كي تشرب تكون مرضت بها على قريب تشرب، والله ما عييت انا نمرض الصباح بلا قريب ونكون مقفوله نورمالمون. النهار الاول يفوت كيما نقولوا كحل، اما النهار ثاني كيف ثالث كيف باش تبدا تنحى. على بالكم باللي لا قريب مسبباتها فيروس، والفيروسات ما عندهاش ادويه، على بها لازم نستناوها حتى الجسم تاعنا يتعرف عليها ويدير المناعه باش كش ما نرتاحوا شوي. وش احنا نقدروا نساعدوه بالاعشاب، هذا ما كان. اذن كما كنت نقول ما عندهاش نزلات. انا كنت نشربه 7 تاع العشيه الغدوه الصباح، والله تقول كنت نكذب، سبحان الله. وجربوها مني انا، والله ما تندموا. جربوها خاوتي خواتاتي، والله ما تندموا، على بالي راح تعتمدوها وطيشوا جميع الادويه اللي عندكم. هذا واش راني نقول لكم. نتمنى يا ربي نكون فدتكم بهذا الوصفة، ويجعلها الله في ميزان حسناتي، لعلي أنا نكون في شفاء يعني بزاف يعني ناس. نتمنى منكم خاوتي خواتاتي طالب برك بسيط، نتمنى منكم
تابونيوني، لأول مرة يسمعوني يابونيوني باش توصلهم الجديد نتاعي، ونتمنى يا ربي تنشروها على قد ما تقدروا والله باش نكسبوا الحسنات. هذا هو غرضي، ونتقاسموا الحسنات انا وانتوما يا ربي، وتكبر القناة نتاعي بإذن الله تعالى بيكم يا ربي. هذا واش نقدر نهدر. نخليكم على خير وبعافية، وان شاء الله يا ربي يبعد عليكم الأمراض كاملة. وفي الختام نصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل اللهم وسلم عليه كلما غفل عن ذكره الغافلون.